البنات عالسلامة. اليوم باش نعمل cake à l'orange. حاصيلو باش نعطيكم المكونات ساهلين ما فيهم حتى شيء. عندي البنات 3 كعبات بيض، عليهم 100 غرام البنات ولا 120 غرام سكر، انت زيادة انت شنو تحب معناتها. انا عملت البنات 120 غرام سكر، تنجموا تعملوا 150 200 انتم شنو تحبوا. عملت البنات 100 مليلتر زيت نباتي، مش زيت زيتونة راهو زيت نباتي، ومعاهم البنات كعبتين برتقال كيما هذوما نظاف امورهم مريقله، غير انا باش نعمل لهم نحي لهم هكا ال zeste نتاعهم البنات ونعمل لهم نعصرهم، يعني نرجعهم عصيره. اما في عوض ال zeste البنات باش نعمل citron نبرشو هكا شوية ونعصر البرتقال هذايا، متفاهمين. وعندي البنات sachet خميره و sachet vanille كيما هكايا، ومعاهم البنات كعبه ياغورت طبيعية، ومعاهم الفارينه البنات، الفارينه اللي هي تنقول لكم قداش حكيت كيكا نص رطل معناتها فارينه، انا وال quantité اللي باش نصب الفارينه تنقول لكم. تويكا البنات اول حاجة باش نحطوا البيض والسكر وال vanille نركضوهم مع بعضهم. هيا البنات حطينا البيض، تويكا باش نحطوا ال vanille. ال vanille بالنسبة تنجموا تحطوا زوج ساشيات راه normal. تويكا باش نحطوا السكر الابيض، نركضوا البنات الوحدين بال batteur، نركضوا الخليط بال batteur ونرجع لكم. البنات تويكا ركضت مش برشا، راه نركضوا العظم دوب هكا سكر يذوب وتطلع لك هكا كشكوشه واللون يتبدل، معناتها مش الركضان الابيض هذاك نتاع الجاتوات، لا هكا ركضه خفيفة. تويكا البنات باش نحطوا الزيت النباتي، نحطوا السوائل قبل، الزيت النباتي وكعبة ياغورت طبيعية اللي قلت لكم عليها ال nature هذيك، ومعاهم العصير باش نعصرو، باش نحطو شوية zeste بالطبيعة. البنات هاني حطيت تويكا الزيت النباتي والياغورت الطبيعي، وهاني البنات رحيت ال jus، حطيته في العصارة. نعملوا الماء البنات بالطبيعة. وعملت ال zeste البنات citron هكا شوية، انا خاطر البشارة ما عنديش هذيك البشارة ال citron ما عنديش، هكايا بالسكينة هكا هبطت غاديكا. تويكا نعاودو نركضو مرة أخرى، لحظة برك الخيط وحلت، نعاودو نركضو. تويكا البنات ركضنا، تويكا باش نحطو الفرينة والخميرة. البنات هذوما 200 غرام مازالوا 50 غرام، بشوية باش بالطبيعة بشوية بشوية باش نحط، مش الكل، لا نحط شطر الكمية ونخلط، ونحطو خلي هكا شوية، ونحطو الخميرة، مش الكل شي مع بعضه. هاي البنات حطيت الخميرة الجاتو، ومن بعديكا باش نخلط البنات نكمل الوحدة الثانية. الركاذة البنات من بعديكا بعد ما نكمل الفارينة الكل، انا نخلط بالمغرفة تويكا، بعد ما نكمل الفارينة الكل هكا نحي الكعابر في ساعة في ساعة. يقولوا البنات الركاذة معناتها بعد ما تصب الفارينة وتركض الخليط ما يطلعلكش من بعديكا، ما نعرفش. هاني نخلط بالمغرفة، كي نقعدولي شوية كعابر نعملهم بال batteur وكهو. هذوما البنات 200 غرام، هذوما هكايا قعد فيها شوية كعابر، نزيدوها 50 الاخرى، مازال فيها الكعابر البنات، لحظة برك. هاي البنات نزيدو 50 الاخرى، نكملو نخلطو. البنات هاني عاودت تويكا حطيت الفارينة 50 هذيكا، وعاودت ركضة هكا خفيفة ناحية الكعابر الكل، وتويكا باش نحطها في ال moule الكيك. نتوما راهو تنجموا تعملوه الخليط هذايا بالضبط البنات، اما تنجموا تبدلوا البلاطو مثلا carré اللي عندك انت. هيا البنات، عملت لها شوية زبدة هكايا باش ما تلصقليش في البلاتو، وتويكا باش نحطها في ال moule. هيا البنات، شفتوها كيفاش حطيتها في ال moule هكايا، ما تعمل لها حتى شيء ولا ما تجيش راه بجلجلين، ما تجيب حتى شيء، تجي هكايا معناتها وحدها خاطر فيها البرتقال. البنات، كان تحبوا انتوما من بعديك بعد ما تجيب تعصروا هكا شوية jus d'orange بالطبيعة، وتعملوا له شوية هكا يا البنات سكر هكا، تسخنوه فوق الغاز وتصبوه. انا مش نعملها هذيك، باش نخليها هكا simple محلاها، وفيها كلها البنات مطعم jus d'orange تهبل.